عمرك اتخيلت تعيش مع حد بيكرهك وانت بتحاول تكسب قلبه؟ أنا كنت بخطوب لواحدة من قرايبنا. من أول يوم كنت حاسس إن في حاجز كبير بيني وبينها. كل ما أسألها عن أي حاجة تقولي براحتك، ما توجعيش دماغي. ولما أروح عندهم تستقبلني ببرود كأني غريب. مرة حاولت أفرحها، جبت لها هدية غالية عشان تحس إني مقدرها. اتصدمت لما قالت لي: أنت فاكرني بستنى منك حاجة؟ أنا مش ناقصة. في يوم جمعت شجاعتي وسألتها: هو انت مش طيقاني ليه؟ ردت وهي متنهدة: أيوة، أنا كان في حد بحبه، ولما ما حصلش نصيب وافقت عليك عشان أغيظه. بس للأسف أنا اللي قلبي اتحرق. وقتها أنا اتأثرت جدا، وقلت لها: أنا عمري ما أجبرت حد يكون معايا، واللي يريحك تعمليه. لقيتها عينيها دمعت وقالت: اديني فرصة تانية، يمكن أتعلم أحبك بجد. ومن اللحظة دي اتغيرت معايا، ومع الوقت بقت بتحبني بصدق. وبفضل الله دلوقتي حياتنا بقت مختلفة تماما. ما تنساش تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في الكومنتات.